شو اسمك؟ عبد الله. وانت؟ حسين واحمد. عورتك، اسفه. من انت اكبر لو انت اكبر؟ لا، هذا اكبر، بس انا بذول اكبر انا. باخوتك انت اكبر اخوتك. تحبهم لو ما تحبهم؟ ما احب، بس هذا. اخوك الوسطاني، اويلي على الوسطاني، وين ما اروح الوسطاني مظلوم. ايش بيه الوسطاني؟ وكيل. ما يفيد هذا، ما يفيد. اني تصير منه انت؟ انا ما اصير صديقه. بس قول لي ليش ما يريدوك؟ ما اعرف. ليش يتشادين وياك؟ ما اعرف، كلهم ما يريدوني. يا اخذك يمي ربي. اي. لا لا، ابني ما يريدوك. طلعك، هم يحبوك، يظلون يطلعك، يظلون يتفرجون عليك. والله قهرت. تعارك وياه؟ اي. سوي لك؟ اكيد لو يقتلني. ما بيها مجال، بدون نقاش. اي. ضرب. هذا بوكسيتك. تصير ضرب. اي. انت يا صف؟ انا رحت للخامس. شاطر. والله. مو اخوه هو، انت الكبير، دير بالك حبيبي. هذا راح للخامس. انت يا صف؟ انا اول متوسط، رحت لاول متوسط. ما شاء الله كبير، خو ما متعبين. والله يعني وياهم على الدراسة، الحمد لله طلع معدل 81 بالسادس. والله بطل. 82. معودة 82، قول يا الله. بالانجليزي 81 بالانجليزي، إيه. بس وين تعبنا، يلا طلع، يعني حيل تعبنا، يعني دروس وهاي. تعبت شغلة. اي والله، يعني نسهر الليل كله ودروس خصوصية، والحمد لله. انا من راويه. حياك الله، حيا الله الراويين على راسي، كل عشايرنا، بس قصدي منطقتك شباب، ناس صوتكم خلنا. العامريه. سكنت العامريه؟ ايه، هنا قريبه. حلو، يعني جاي انت تغيرين جو. نجي على البازار نشوف ونتفرج عليه. اشتريتي شيء ولا بعدك؟ لا بعد، انا كل جمعه اجي، يعني اجي اتفرج وهذا، مو دائما اشتري يعني. معرفة. ايه، على طول اجي. اشتري مرات افتر. على طول اجي اصور واروح. اي والله، شلون ما اصور واروح ببلاش؟ تصورين وتروحين. إيه. الله يرزقك حبيبي ويفتحها بوجهك ان شاء الله، يحفظ لك الولد يا رب. ايوه، تسلمين يا عمري. تراضون الكبير والوسط؟ ان شاء الله. مو لا مو. اي. حتراضي اخوك ولا لا؟ لا، اي. منو لا؟ منو قال لا؟ انت لا هو؟ ما تريد تراضي؟ اي. تراضي لو لا؟ لا. ليش؟ كيفي. هسه مو اخوك خطيه. عادي، انا ما احب. اخوك الكبير. انا ما احبهم اثنيناتهم. ليش؟ اخوانك انت، منو لك اذا مو هم اخوانك وياك؟ عادي. لا، مو ما ترهم، الدنيا ما تمشي بدون اخ. من بالي تمشي. والله ما تمشي، راح تتذكرني من تكبر. انت هسه ايش قد عمرك؟ 10. 10، يعني انت واعي وكبير وفاهم، صح؟ صح. من تكبر راح تشوف انه بعد اخوك ماكو حد بالدنيا، والاخ سند. بس مو كلهم. ها، ما الله يهديك تغير رايك؟ افكر. ليش ما تقرر هسه تتصالح وياه؟ لا، افكر. بعدين يعني الحلقة الجاية بلكي اشوفك تتصالح وياه؟ اي. ما بيها مجال؟ ما بي. خاطري خاطري اخوك توافق؟ صفقوا له، وافق يراضي اخوه، والله عمي كفو. هسه تمام؟ اي. يلا شو، خلينا نشوف شلون. نطلع بوسه حضنه. يلا بعد صفقوا له، بعد صفقوا له. هسه هاي تصافينا؟ اي. بعد ماكو مشاكل. هي؟ اعتمد عليك. اي. انت الوسطاني، كلها تمون عليك. مو؟ حبيبي الله يحفظك ان شاء الله.